هلا شيف، مرحبا. Hello. شو اخبارك؟ وصفتنا اليوم من الوصفات التراثية. حضرتي لي شيء طيب؟ اكيد طبعا. منتجات بنار منتجات تركية، وأنا أفتخر إني أستعملها لأنه فعلا عندهم range كامل من المنتجات الطبيعية 100%.